السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين بخير؟ الامور هانيه، نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد، فيديو رائع والوصفه اروع ولا اروع، جديده وبنينه. نتمنى ان شاء الله تنال الرضا ديالكم. غادي نقدموا كيكه بطريقه جديده وتتجي رائعه، والاكيد كما اعتدتم في الوصفات ديالنا كيكونوا اقتصاديين، تجي رائعة. ونتمنى ان شاء الله هاد الوصفة تنال الرضا ديالكم. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. ومرحبا بالضيفات الجديدة، شرفتوني. ننتقل للطريقة والمقادير. بالنسبة للمقادير كما كيبان لكم في الصورة، عندنا كاس ديال سنيدة، من الأحسن تكون رقيقة، كاس ديال الحليب عبارة عن باك، كاس الا ربع ديال الزيت، 3 البيضات، 2 خمارات، انا واخا وريت لكم 3 ملي راه درت غير 2، و 2 كاكاو، 2 ساشيات كاكاو، الدقيق. بالنسبه للطريقه كما كيبان لكم في الصوره البنات، تنديروا السكر سنيده، من بعد الزيت والحليب في كاس ديال مولينكس او الخلاط الكهربائي. كنضيفوا سكر سنيده وكنضيفوا البيض. من الاحسن كما قلنا هاد الجو دابا الصهد، من الاحسن نشوفوا البيض عاد نستعملوا البيض يكون بحراره المطبخ من طبيعه الحال باش يساعد الكيك على الانتفاخ وتيجي الكيك ديالنا منفوخ. بالنسبه للدقيق تبقى على حسب هذا الخليط، واخا ما كنبغيش ندير هكا، ولكن كيجيني شي حاجه مزروبه ما كنكونش عندي الوقت فاش نعبر لكم الدقيق، ولكن غنوريكم الخليط ديالنا كي غيجي في الكثافه ديالو. كنبقاو نحركوا الخليط وحنا كنضيفوا الدقيق وحنا كنغربلو. ضروري من الغربال البنات، حيت الا ما غربلناش الدقيق ما كتنفخش لينا الكيكه. من الاسباب ديال الكيك باش ما يتنفخش هو الدقيق، خاصو يكون مغربل باش يدخلوا الهواء. من بعد تنضيفوا 2 ساشيات ديال الكاكاو، وإلا ما توفرش عندكم ديروا كاكاو مر او كاكاو ديال لابار. تنضيفوا الخمارات ضروري من الغربال. تنجيبوا 2 ديال ليمول، مول صغير ومول كبر منه. ممكن ما ديروش الا ما عندكمش هذا، ممكن ديروا غير صغير، غير واحد كبير دائري. درت ليهم بابي الومنيوم حيت داك الكبير شريته جاني شويه داير ما معوج من التحت. ودرت ليه بابي الومنيوم، درت ليه الزبده كما كيبان لكم في الصوره، ودخلوا الفران على نار مهيله. الفران يكون سخون مزيان. دائما البنات المول درت ليه كما قلت لكم الزبده والدقيق وبابي الومنيوم من التحت صافي، ودخلته الفران. الفران يكون سخون ونار مهيله دغيا كيوجد الكيكه البنات. من بعد ما كيوجد تنخليوه من طبيعه الحال يبرد، عاد تنخدموا به. صراحه البنات هذا الكيك هذا رائع رائع، غادي يعجبكم ان شاء الله باذن الله، وما غاديش تندموا عليه. كيجي بنين وكيعجب الوليدات الصغار والكبار من طبيعه الحال. انا غير وريتكم شكل جديد وصافي. بالنسبه للكيك راه هو سهل وماهل كما كيقولوا. واحد المعلومه نسيتها البنات ما قلتهاش لكم، باللي ضفت كاس ديال دانون. ما عرفتش تحذف ليا هذا، تحذف ليا المقطع. كاس ديال دانون ديال الفاني مع كاس الحليب وكاس سنيده، كاس الزيت، 2 خمارات، 2 كاكاو. كتجي الكيكه ديالنا من بعد ما كنخرجوها من الفران والفران يكون البنات والكيكه تكون بارده، عاد كنحيدوها من المول ديالنا ونستعملوا الموس باش يتحيد لينا الاطار بسهوله. صافي البنات كما كيبان لكم في الصوره. تنجيبوا دانون ديال الشوكولات
وكنزينو به الكيكه ديالنا من الفوق من الوجه ديالها. بهذه الطريقه نحاولوا نقدوها من الوجه مزيان ونزينوها بطريقه زوينه. وكيبقى التزيين اختياري، انا غير قلت من الاحسن نشارك معكم التزيين، داكشي علاش خليت هذا المقطع. نتمنى ان شاء الله التزيين يعجبكم، وكيبقى كل واحد تبارك الله عليكم كل وحده وعندها التخيل ديالها في الكيكه ديالها كيفاش بغاتها. صافي البنات، بعد ما قديت الكيكه ديالي كنجيب معلقه صغيره وتنبقى نقاد الاطراف باش تعطينا واحد الجماليه للكيكه ديالنا بهذه الطريقه. بقاو غاديين بنفس الطريقه حتى كنكملوا الكيكه ديالنا. كنجيبوا الكيكه الصغيره اللي قطعنا ليها الوجه ديالها، قطعنا لها داك الفوق لي بومبي، نجيبوا دانون وكنديروا نفس العمليه اللي درنا في الكيك الكبير كنديروا في الصغير، وكنزينوها من طبيعه الحال من الفوق بالخوخ او البنان او اي حاجه متوفره. غير للاشاره البنات، هاد النوع ديال الكيك بالشوكولاط مع الخوخ او الشهديه كيجي رائع، مذاق زعما ما غاديش تندموا عليه، كيتواتاو مزيان الخوخ والشوكولاط يتواتاو لواحد الدرجه لا توصف. صافي كنزينها بهذه الطريقه. كيبقى كما قلت لكم التزيين اختياري، كل واحد شنو عزيز عليه. صافي البنات، غنبقى غادا بهذه الطريقه حتى كنكمل الكيكه ديالنا في الطورطه او كما بغينا نسميوها. وكنهز الناباج اللي ديجا ذوبته، نزيد واحد شويه ديال الجماليه الكيكه ديالنا باضافه هاد الناباج باش يعطيها ديك اللمعه ديال لي كيك، يعني اللمعه لي فخوي اللي زدنا الخوخ. صافي البنات، بهذه الطريقه كنكملوا الناباج وكنديروه من فوق من الوجه ديال الخوخ ديالنا. ومن بعد كنجيبوا التمر معجن البنات، هو باش غنكمل التزيين وسكر كلاصي. ولكن قبل ذلك غادي ندير شويه ديال دانون من الجناب والشوكولاط لاطارت ديالي. صدقوني البنات تجي رائعه. في الاخر ديال الفيديو غادي تشوفوا واحد المورسو قطعته وخليت لكم لا فوتو باش تشوفوها كي كتجي فشفشه من الداخل. كنجيبوا داك تقريبا دا ليا 3 ديال الكيسان ديال دانون. دوك الجناب كاملين كنديروا ليهم الشوكولاط ديالنا باش ما يبانوش لينا دايرين. ممكن نزينوا الجناب بالفيتين، ممكن نزينوا باللوز كونكاسي، كاوكاو كونكاسي، هذا لا فيرميسيل، يعني كل واحد وشنو متوفر عنده. انا كنت بغيت نزينها بهذا بلا فيرميسيل، ولكن للاسف ما توفرش عندي وما لقيتوش عند السيد اللي كنتقدى عنده، دونك فضلت هكا تجي سامبل احسن. كما قلت لكم جبت المعجون او التمر المعجن تنديرو في المول سيليكون على هذه الطريقه، وكنديرو في الجنيبات ديال الورده ديالنا. من بعد ما دردت عليها شويه ديال السكر كلاصي تتجي على هذا الشكل هذا، تتجي رائعه وخفيفه واقتصاديه من طبيعه الحال. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. وشكرا على المتابعه، والهلا يخطيكم، وشكرا على التشجيع.
بالنسبة للقناة، ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالجالية المغربية المقيمة بالخارج، ومرحبا بولاد البلاد وبنات البلاد. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، والى اللقاء.